السلام عليكم. غنشوفوا هاد l'appartement هادي فيها 93 mètres carrés، deux chambres، salon، cuisine، deux salles de bain et séjour، salle à manger، plus une terrasse. Donc هذا هو الصالون ديالها، صالون تبارك الله كبير، sans vis-à-vis، مشي الصباح من هنا، العشية من الجهة الاخرى. هنا هذا هو الصالون كامل، تقدروا ديروا séparation، تزيدوا un séjour هنا ولا ديروا salle à manger. هنا كاينه hall، cuisine، هي هادي cuisine تبارك الله كبيره، مشمشه مزيان، وموقع زوين. هاد l'appartement الثمن ديالها 10 و800، négociable. كاينه في عين السبع، اللي بغا يتصل بينا نوريوها ليه. كازابلانكا عندها هاد la terrasse، العيد ولا المناسبات كان شي حاجه. بلاص ما كاين الصابون، تشوفوا la cuisine تبارك الله كبيره. هنا كنلقى première chambre حتى هي كبيره، ارضية خام الخيال، aluminium de confort، l'électricité Ingélec، العود نوعية، يعني شي حاجة de qualité. هنا ال salle de bain في les normes، كبير البيت ديالنا. هنا chambre parentale، chambre parentale كبيرة وفيها deux placards. الحمام ديالها هو هذا كبير. عندها هنا dressing et la chambre هي هادي، chambre كبيرة. الموقع عين السبع كازابلانكا. اللي بغى هاد les appartements اتصل بينا نوريهم ليه ان شاء الله. Donc كاينه 95 mètres carrés، نشوفوها دابا. trois chambres.